وتلقي خطبة وجيزة أمام المستمعين والمستمعات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام على نبي الإنس والجان والذين اتبعوهم بإحسان. أما بعد، أيها السادة، من رحمة الله سبحانه وتعالى أنه جعل الإنسان سميعا بصيرا، وجعله خليفة لإمارة الأرض، وجعله سيدا مخدوما للكون، وقرر له حقوقا لحفظ كرامته وأداء مهمته، وأعطاه الإسلام كرحمة مهداة وكمنهج للحياة. وهذا هو المنهج الحق الوحيد الذي يجمع ولا يفرق، ويعدل ولا يظلم، ويصلح ولا يفسد، ويرحم ولا يخسر. أيها الحضور، يظهر سبب حقوق الإنسان في الإسلام حين نقوم بالموازنة بينها وبين حقوق الديانات والشرائع الأخرى. فالكتب المقدسة عند الهندوس تقرر التفاصيل بين الناس بحسب عناصرهم ونشأتهم، وقدماء اليونان اعتقدوا أنهم شعب مختار قد خلقوا من عناصر خاصة غير العناصر التي خلقت منها الشعوب الأخرى. والإسرائيليون يعتقدون وأنهم أبناء الله وأحباؤه، وأن العرب كانوا يعتقدون أنهم شعب كامل الإنسانية وغيرهم بقية وناقصة الخلق. وأما الإسلام فقد رفض هذه النظريات لفظا باتا، وجعل المساواة أصلا وجوهرا في الحقوق والواجبات. ومن حقوق الإنسان في الإسلام أنه قرر المساواة بين الناس في أكمل صورها، وجعلهم سواسية في طبيعتهم البشرية كأسنان المشط، فليس بينهم أي تفاضل حسب عناصرهم الأولى، وإنما جرى التفاضل بينهم على أسس كفاءاتهم وأعمالهم. قال تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أقربكم عند الله أتقاكم. وقد صدع نبي الرحمة والهدى مقرر مبدأ المساواة في خطبته بحجة الوداع، فقال: أيها الناس إن ربكم واحد وإن أباكم واحد، كلكم لآدم وآدم من تراب، وليس لعربي على عجمي ولا لعجمي على عربي ولا لأحمر على أبيض ولا لأبيض على أحمر، فاسم إلا بالتقوى. ألا هل بلغت؟ اللهم اشهد. ألا فليبلغ الشاهد الغائب. أكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله شكرا جزيلا.